مسخر عليكم ومرحبا بكم مجددا في قناة فاتي ديليس. اكيد كل صباح صباح تقولوا اليوم متتبعين يعني فاتي ديليس واش رايحة دير لنا. اذا اليوم قررت ندير لكم les tartes au citron. اذا اليكم المقادير التالية. عندكم هنايا 250 غرام فرينه، 100 غرام sucre glace، 125 غرام مارغرين، un jaune d'œuf، وعندكم هنايا 4 مغارف ماكله تاع ما بارد. نبداو نديرو العجينة. Donc في هاد la pâte sucrée on n'a pas besoin d'utiliser le pétrin، donc نقدروا نديروها غير باليدين. Voilà، عندنا 250 غرام فرينه، نزيدو لها 100 غرام تاع le sucre glace. نتوما لا شفتوها بزاف حلوة ما ديروش 100 غرام، ديروا par exemple 80. Voilà، نزيد لها 125 غرام مارغرين، ولا عندكم زبدة ديروا زبدة. Donc رايحة نصابلي هاد la pâte بهذا margarine d'abord، نخلطها كامل، ندخل مليح la margarine في la farine هايليك. Donc من الاحسن يعني ما تعجنوهاش بزاف هاد la pâte، juste طموها وخلاص وخلوها ترتاح à peu près نص ساعة في الفريغو. نزيد لها un jaune d'œuf هاوليك. هنا دوكا نطمها بربع معارف تاع الماء. هنايا درت 4 cuillères à soupe d'eau froide. Donc بهاد les 4 cuillères à soupe نطم la pâte ديالي. Voilà، alors هاي la pâte ديالنا. Donc نخلوها ترتاح une demi-heure ونعاودو نفاصونيو les tartelettes تاعنا. نبدا نحلو la pâte ديالنا باش نديرو les moules. هايليك، تحلو غير بالعقل. Donc c'est une pâte qui est un peu fragile. Vous farinez toujours le plan de travail تاعكم. Voilà. Voilà. Donc ما يلاقش تجيكم رقيقة، ما يلاق تجيكم خشينة. Voilà. Donc ندورها في ال moule، في le rouleau، نحط les tartelettes ديالي هاوليك. Voilà. 6. Donc نرفد la pâte ديالي وندير هكذا. Voilà. Donc ناخدو شوية تاع la pâte منا باش نفونسيو nos moules هايليك. Voilà، راكم تشوفوا هايليك، faut que تفونسيو bien في le creux تاع le moule. ندوزو le rouleau ديالنا. كي ندوزو تقمو وحده بوحده هكذايا. Voilà، كما راكم تشوفوا هكذا كامل الا تجوزو عليهم هكذايا. Voilà، voilà، هايليك. Voilà، نزيدو نكملو الاخرين. Voilà، toujours نحلوها. Farinez bien sûr le plan du travail. Voilà. هايليك. Donc هاد la quantité اللي عطيت لكم تاع la farine 250 grammes de farine تخرج لكم à peu près واحد 10 حبات هكذاك تاع les tartes citron، ماشي بزاف. Voilà، كيما قلت تخرج لكم 10. انا déjà راني عندي هنايا 8، donc تخرج لكم à peu près 10 تاع les tartelettes au citron. Voilà. OK، دوكا درناهم في هاد le plateau، الا نطيبوهم dans le four à 350 degrés، donc يطيبوا à peu près واحد 20 25 minutes، يعني ما يطولوش بزاف في ال four، juste تشوفوهم dorés نحيوهم من ال four. Mais avant ما ندخلهم، il faut d'abord les piquer هكذا باش ما ينتفخولناش، ها هكذا avec une fourchette. Voilà، donc نبيكيهم كامل باش le fond ديالنا ما ينتفخش، يبقى toujours plat. ندخلهم le four. اذا حنايا ما بيد يطيبوا les tartes، les fonds de tarte تاعنا، نديروا هاد la tarte la crème au citron. Déjà درت لكم عليها une vidéo، donc تقدروا تروحوا تشوفوها كيفاش تندار. Alors انا درتها في ال frigo، donc راهي شغل جامده، donc ما نديرهاش directement هكاك فوق les tartes، donc رايحه نحلها شويه بال batteur باش تولي لي un peu légère. هاي ليك juste légèrement، هايداك كيفاش تولي لكم vraiment شغل تنحل لكم. Voilà كيفاش تجيكم. Voilà، donc هادي كي يطيبوا les fonds de tarte نعمرو بها. Alors دوكا حنايا la crème au citron تاعنا راهي واجده، نروحو نديرو la meringue. Donc c'est une meringue française. واش اللي قلنا؟ الا قلنا 140 غرام تاع le blanc d'œuf، وإلا قلنا 240 غرام تاع السكر. Donc نديرو les blancs d'œufs تاعنا هنايا في le pétrin. Donc ماذا بكم يكونوا شويه يعني سخونين، température ambiante. نزيد le sucre. Le sucre ندير برك نقسم le sucre هذا en deux، ندير la première partie هنايا الاولى هايليك، ونخلي النص الاخر من بعد. ندير هاد الدور. Alors هاي ليك كي تشوفوها رجعت لكم هكذا، ها نزيدو l'autre moitié تاع le sucre. Donc كيما قلت لكم نديروه en deux fois ونخلوها الدور. Alors voilà notre meringue هاي واجده، ها شوفوها. Donc كيفاش تعرفوا بلي ça y est نحبسوا في التخلاط تاع la meringue؟ كي تذوقوها وما تحسوش بالسكر في الفم، ça veut dire votre meringue elle est prête. وإلا ذقتوها وحسيتوا السكر يتمغزز في فمكم، ça veut dire مازال تزيدو تخلطوها. Voilà، donc هاي ليك نخلوها de côté. La première des choses نديرو الا نعمرو la crème citron داخل les fonds de tarte. هامليك هم طابو، donc خليتهم يبردو شويه. Donc ندير la crème au citron. Voilà، هامليك نعمرهم هكذا برك légèrement. Voilà. Alors maintenant نديرو la meringue هايديك نديكوري كامل la meringue من الفوق. Bon، le décor، la décoration، كيفاش ديروا la meringue، donc هذا يرجع لكم نتوما كيفاش تحبوا ديكوريو. Voilà، donc انا ندير هكذا par exemple. Voilà هكذا، voilà ندير لكم وحده هكذا هذيك، نزيد لكم واحده اخرى تاني، un autre modèle. تقدروا ديروا غير هكذا par exemple، هكذا برك. ها تقدروا ديروا juste وحده في الوسط هكذا وتبان لكم la crème au citron. Donc نتوما واش تحبوا ديروا ديروا. Voilà، تقدروا ديروا هكذا تاني، هاي ليك هكذا هكذا. Donc نتوما و le goût ديالكم. Voilà، اذا انايا هادو ندخلهم في ال four juste باش يجونا شوية dorés من الفوق. وين عندكم un petit chalumeau تقدروا ديروا غير ب le chalumeau. Voilà هايديك. Donc نديروه في ال four à peu près juste نشوفوه يتحمر من الفوق ونقلعوه à peu près واحد 10 15 minutes maximum، parce que la meringue هذيا بالخف تحمر. Alors les meringues تاع les tartes citron تاعنا واجدين. Donc انايا درتهم الفوقه، il vaut mieux ديروهم كامل الفوق parce que la chaleur كامل تطلع الفوق بلا ما تشعلوا le gril. Donc هذيك la chaleur اللي تطلع الفوق هي اللي تحمرهم لكم بالخف. هاهم ليك à peu près 10 15 minutes. Donc نخليهم يبردوا ومن بعد ما نقدمهم لكم في صحن التقديم. اذا عندكم هاد les كيسات هادو باش نديروهم داخل تحت les tartes citron. Donc هما جايين هكذا طالعين، alors باش نعطولهم la forme تاع la tarte تبليو من التحت هكذا. Voilà باش نعطولهم la forme تاع la tarte. كيفاش تشوفوا كيفاش رجعوا. Donc هكذا جينا facilement نحي وحده هكذايا، شوف كيفاش هايديك، ونحطوا la tarte ديالنا facilement لداخل هايديك. دوك نديرهم كامل ونعاود نرجع لكم. هيك donc كملناهم كما راكم تشوفوا. Donc je les ai dorés juste légèrement كما قلت لكم، ديروهم كامل au fond الفوق كامل تاع le four وما تشعلوش le gril. Donc هذيك la chaleur هذيك تطلع الفوق ويتحمروا automatiquement وحدهم à peu près 10 15 minutes. Donc c'est ça. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع اليوم وتكونوا فهمتوها. Alors كيما قلت لكم ثاني pour la crème au citron راني درت عليها une vidéo، donc تقدروا تروحوا تشوفوها كيفاش تندير. Donc c'est ça، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.